جينا الحفل تاع جالي باليرمو في فطورين وشاب وحيد، جينا spécial عليهم puisque فنانين نحبوهم بزاف وعزاز علينا وحابين نتلاقاو معاهم، واليوم راهم هنايا وحنا رانا هنا تاني. قولوا لهم merci beaucoup، يعطيكم الصحة على الحفلة هذه ان شاء الله. واليوم كما راكم تشوفوا العائلات هنايا كامل متواجدين هنايا، وان شاء الله راح تكون سهره عائلية ان شاء الله بامتياز، وكامل نفرحوا وكامل نزهاو. و la vérité الواحد كان كاره مغموم ما على بالك، mais الحمد لله اليوم جينا هنايا نديكاجيو كاع كاين، ونقول لكم يعطيكم الصحة على الحفل. و puisque لقينا التنظيم بزاف هايل، بزاف هايل التنظيم. واش نقول لكم، نشكروا كامل العمال هنايا ونقول لهم يعطيكم الصحة على الحفل هذا وكثروا لنا ان شاء الله.